السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإلوستراتور، وهذا الدرس يتعلق بلا كرياسيون دون إتيكيت دون بوتي. دونك هاد لا بوتي حنا خدينا لو موديل ديال ويل دوليف، والشكل هو اللي تنشوفوا حاليا في الإكران. راني ديجا امبورتيت ليماج وخدمتها، وغنعاودو نخدموها une deuxième fois sur un autre plan de travail ou bien sur un autre fichier. On va faire fichier, ouvrir le modèle ديالنا اللي هو هاد التيكيت بلا لو تكست اللي ما فيهاش لو تكست، هي هادي. فوالا حنا فتحناه في un autre plan de travail. تندير دابا كونترول موان pour dézoomer le plan de travail ديالنا. داكوغ، لاحظتيو لا طاي ديال لو بلان دو طرافاي ديالنا راه صغير على لا طاي ديال ليماج. دونك في هاد الحالة جو دوا اجوستي مون بلان دو طرافاي مع ليماج ديالي. كومون فير؟ غادي نمشي لوتي بلان دو طرافاي. لاحظتيو معايا لا طاي ديال لو بلان دو طرافاي وعطاه ليا هنايا اون ميليمتر. لا بغيت نبدل لينيتي ديال هاد لي ميزور ديالي، تندير كونترول ار، جافيش لا ريغل. كونترول ار، هيا لا ريغل تافيشات عندي، تنكليك عليها افيك لو بوطون دروا وتنبدل لونيتي دو ميزور اون سنتيمتر. داكوغ، نعاود كليكو سيغ لوتي بلان دو طرافاي، وهنا تلقى بان لا طاي سي فورما ا 4. دونك حنا اون فا اجوستي لو بلان دو طرافاي ديالنا على حسب ليلوستراسيون ديالنا ولا لا، او بيان على حسب ليماج ديالنا. غنمشيو لأوبجي، ها هو بلان دو طرافاي اجوستي aux limites de l'illustration. فوالا ها هو لو بلان ديالي تياخد لا طاي ديال ليماج ديالنا. دونك هنايا ليماج ديالنا اون فا لا فيكسي، غنديرو كونترول 2 بور لا فيكسي سور إلوستراتور. كونترول 2. بغيت نقول لكم بان اللوجيسيال ديال إلوستراتور اللي تخدم عليه هو إلوستراتور سي سي 2019. غادي نمشي نامبورتي هاد ليماج ونعاود اجوستيوها انوفو سور هاد لا بوتاي ديالنا. غادي ندير فيشي امبورتي. دونك ليتيكيت ديالنا نديرو هادي، نجيبها ونشوفو الطريقه كيفاش غادي نخدموها. غنحط ليماج ديالي بهاد الطريقه هكذا ونزومي، كونترول ولا باغ ديسباس تعطيني لو زوم، وناجوستي ليماج ديالي بحال هادشكل هكذا مع هاد لي كوان، وهنايا ناجوستيها مع هاد لو كوان هكذا، وهنايا غنصغر ليماج ديالي بحال هادشكل هكذا. لان نورمالمون كيف تلاحظوا معايا بان كاينه واحد لا كورب ديالي هنايا، سي كوم سي ليتيكيت يعني دايره على لا بوتاي ديالنا. دونك يعني il va envelopper لا بوتاي ديالنا بحال هادشكل هكذا. دونك تنحاول نجيب هادو من لو بور ديالهم. داكوغ، ومن بعد اون فا utiliser واحد ليفي اوبجي distorsion de l'enveloppe créé d'après un filet. نورمالمون créé d'après un filet يقدر يعطينا هنايا على حسب لي رونجي 4 ou 3 ou 2 ou bien les colonnes 4 ou 3 ou 2. دونك هنايا راني درت نورمالمون كانوا 4 غندير ابيرسي، هاهما تيعطوني لي رونجي ولا 3 تيعطيني لي كولون، وهاد لي بوين بهم تيمكن ليا موديفي. باغ اكزومبل غنخليو هادي غير جوست باش نشرح ليفي ديال هاد فيلي دونفلوب. جو فاليد وناخد لا فليش بلونش، راني فيكسيت ليماج ديالي، يمكن لي نسيليكسيوني هاد لو بوين ونديفورمي به ليماج ديالي. لا شوز لي الاغلبيه تيقول لك هاد لا ديفورماسيون ديال ليماج يمكن لي نديرها غير سور فوتوشوب. نو، اون بو لو فير اوسي سور إلوستراتور. دونك كونترول زد، جانول فوالا، ونعاودو لي في من جديد. دونك ناخد نسيليكسيوني ليماج ديالي، ندير اوبجي distorsion de l'enveloppe créée d'après un filet. Le raccourci ديالها c'est CTRL ALT M. فوالا، وهنايا غندير غير ان في لي رونجي و ان في لي كولون اي جو فاليد، لان الهدف ديالي هو انني ندير ديك لاكور. كومون فيغ؟ غناخد لا فليش بلونش ونسيليكسيوني هاد لو بوين وتعطيني هاد لي بوين ديريكتور هادو،
تنحاول بهم ندير ديك لا كوربور ديال ليماج ديالي كي فا سويفغ هذاك لو موديل اللي عندنا. ومن بعد نسيليكسيوني هادي وتعطيني لي بوين ديريكتور ديالها لا ميم شوز من هاد الجهة، وهنا كذلك حتى نوصلو للموديل ديالنا وتتبان ليماج ديالي كي اونتور هاديك لابوتي ديالنا. و تيمكن ليا ناجوستي حتى من هاد الكوطي، لاحظتيو هانتوما اجوستي حتى من هاد الكوطي بحال هكذا. اوكي سي بون جو كوا. الوغ بغيت نثير لكم الانتباه ديالكم، جاتيغ فوتر اتونسيون سور واحد ليفي اللي تيبان عندنا سور لو كونتور ديال ليماج ديالنا، اللي هو تكون عندكم نورمالمون اوبجي اللي يديرها، حيت انا ديجا كوشيتها دونك راه محيده. غنمشي نعاود نرجع ليها اوبجي ديستورسيون دو لونفلوب اوبسيون دو لونفلوب. هنايا راه تلقاو نتوما عندكم ماسك ديكريتاج، غندير ابيرسو تعطيني واحد لو بلون في هاد الجناب ديال ليماج ديالي. نتوما راه غادي يخرج عندكم، دونك باش يمكن ليا نحيدوه تنكوشيو ترونسبارونس وعاد تيمشي هاد لو بلون اللي عندي هنايا، ها هو راه مشى. هانتوما غنعاودها، ها هو كاين، ولا درت ترونسبارونس تيمشي هذاك لو بلون وتتولي تبان ليا ليماج نت من الجناب ديالها اي جو فاليد. سي باغ اكزومبل انا بقى تيبان ليا ان بتي تروك هنايا، يمكن ليا ناخد لا بلوم افيك لو سين بلوس ونجي اجوتي ان بوين دونكاج هنايا، وناخد لا فليش بلونش ونسيليكسيوني هذاك لو بوين لا بغيت، ونعاود نشد هذاك لو بوين ونديبلاسي به ليماج ديالي بالشكل اللي بغيت انايا. داكوغ دونك ندير كونترول زد نسيليكسيوني لو بوين وهذا بغيت نزيد نديفورمي ليماج ديالي اي جو فاليد. فوالا دونك فوالا دونك انا هاد المسألة هي كملناها، غادي نفيكسيها بكونترول 2 ونمشي نامبورتي لي زيماج ديالي على حسب لو موديل اللي تتشوفو عندي هنايا اللي هو هذا. دونك كاين عندي هاد ليماج وهاد ليماج، كيفاش درت ليهم باش انسيريهم دون لو موديل ديالي بحال هكذا. غندير فيشي امبورتي، نامبورتيو هاد ليماج هادي ونحطها في هاد لوندروا وندير شيفت ونجيبها في هاد الكوتي هكذا. الوغ هاد ليماج باش يمكن ليها تولي كوم سي لي فيزيوني مع لوطر ايماج، تنمشي تندير لها افي سبيسيال كونتور بروغريسيف. الوغ افي سبيسيال غندير ابيرسو، وهنايا لاحظتيو بقى تيبان ليا شويه ديال لو بلون عندي هنايا. غنمشي نزيد في لو غيون ندير 1.6، ها هي ولات ليماج ندير 1.5 سي بون مزيانه هادي. ونعاود نامبورتي لوطر ايماج، ندير فيشي امبورتي هاد ليماج ونحاولو نحطوها في هاد لوندروا ونصغرها حتى هي بشيفت ونبينها كوم سي هذاك الزيت بحال اللي هابطه دون هذاك لو بلا بحال هاد الشكل هكذا، ولكن خصني نحيد هاد لو بلون. الوغ غنمشي ندير افي سبيسيال كونتور بروغريسيف وندير ابيرسو. لاحظتو معايا بان لو غيون راه كبير بزاف، يعني كلا ليا من ليماج بزاف، غادي نمشي نقص منو ندير 1.2 ولا فوالا نخليو 1.2 اي جو فاليد. فوالا ها هو تيبان عندي دابا سي كوم سي ليماج الي فيزيوني، يمكن لي نديبلاسيها. دونك هذاك لو كونتور بروغريسيف راه تنديروه على حسب لاطاي ديال ليماج. الا كانت لاطاي ديال ليماج كبيره راه لو غيون خصو يكون كبير، الا كانت لاطاي ديال ليماج صغيره خصني ندير لو غيون يكون صغير على قد لاطاي ديال ليماج ديالنا. داكوغ دونك ومن بعد نمشيو نزيدو لو تكست. الوغ لو تكست درنا ويل دوليف بور اكسترا، غناخد لو تكست جو كليك
ونزيدو شوية في لاطاي ديال لو تكست ديالنا ونكتبو ويل بيغ اكسترا ونسيليكسيونيهم بحال هكذا ونمشيو لهنايا الباراغراف وندير سونطري دونك نحط لو تكست ديالي بحال هاد الشكل هكذا. لاحظتو معايا لو ديزاين اللي درت انا في لو تكست. دونك هنايا بلا ما تتعبوا راسكم كاينه واحد لا بيبليوتيك اللي تتساعدني باش نحط هاد لو تكست ديالي بهاد لا بوزيسيون بحال هاد الشكل هكذا وبهاد لي كولور ديالهم. دونك لاحظتوا هو لو تكست عندي هنايا مي راني طبقت عليه واحد ليفي اللي كاين دون لا بيبليوتيك ديال إليستراتور. سا نو فاسيليت لا طاش بزاف عاد. غادي نمشيو نديرو هنايا فينيتر نمشيو بيبليوتيك دو ستيل غرافيك ونمشيو نكليكيو على افي دو تكست. دونك هنايا افي دو تكست هو عطاتني دي زيليمون. لا كليكيت على هاد دوغي يعطيني لو تكست دوغي ندير كونترول زد جميل ولا كليكيت عليه هكذا تعطيه ليا هكذا كوني داكور كونترول زد. الوغ لو موديل اللي انا استعملت في لوتر ايتيكيت دونك هنا راه كاينين دوطخ تروك هاهما لاحظتيو شو كل وحده تنكليكي عليها تعطيني لي في اللي هو ديجا واجد. لو موديل اللي درت انا هو هذا فوالا. الوغ هنايا لاحظتيو معايا بان عطاني لا كولوراسيون بلو اللي هي ما تتماشاش مع لو موديل ديالي. انا تنهضر على لا كولوراسيون فيرت اللي هي على لا كولور ديال الزيتون. دونك شنو غادي ندير غنسيليكسيونيها وغادي نمشي لا باليت اسبي وهنايا في لا باليت اسبي تلقاو لو فون اللي كاين بهاد لا كولور اللي هي بلو. غادي نمشي نكليك عليها فوالا وغنمشيو لهنايا بيبليوتيك ديال باليت نيونسيي وغادي نمشيو نيونس بار ديفو ونكليك على امبرسيون ونعزل لا كولوراسيون فيرت اللي هي تتماشى مع الموديل ديالي. فوالا ها هي لا كولوراسيون فيرت ديالي بحال الشكل هكذا وهي خرجت عندي حتى هنايا في لا باليت اسبي. ومن بعد جو فيرم هاد لي زيليمون ديالي كاملين هكذا. وتنتمنى ان هاد الدرس يكون مفيد لكم لان لا بريباراسيون دي نوتيكات دين بوتاي كيف ما بغات تكون راه مهمه بزاف وتتطلب تطلبوها لي كليون بزاف بالنسبه ان برودوي ان نوفو برودوي اللي بغاو يلونسيو خاص ضروري توجد له واحد ليتيكات ديالو باش يشوفها ومن بعد اون فوا يوافق عليها حتى دوز لامبرسيون. دونك نتمنى انكم تكونوا parmi les abonnés ديالي و bien sûr سندوني un petit like avec un petit commentaire. دونك تنشكركم وما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.